تحدي فرقعة بلالين اللبوبو. خلينا نشوف يا جماعة الخير. اوكي سهلة. اوكي سهلة كتير. واو معز هلا واو. انت ليش بطيئة؟ طيب دقيقة شوي. اوكي طيب هيك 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 اوكي تمام عدت. يلا اوكي الثانية عدت، الثالثة عدت. حرام. دقيقة. 1 2 1 2 3 4 مع المية لا يعني لا. اوكي اشتركوا بالقناة. السلام عليكم.